عزيز الأسمر رسام جرافيتي من الشمال السوري، كان كثير خبر محزن لنا تحديدا للثورة السورية يلي قدمت كمان عشرات الصحفيين إما شهداء أو كانوا رهن الاعتقال فقط لأنهم عم ينقلوا الحقيقة وبينقلوا جرائم نظام الأسد.